نظراتك تحرجني وانسى. والله هاي والله حبتني، هاي لازم اروح اشوفها لواحد ونروح نخطبها. ها حسين طرقعة قواك الله. هلا دانون، حياك الله، تعال استريح. اقول لك حسين طرقعة، انا عندي شغله وياك. يا رب دخيلك، شنو هاي الشغلة؟ تعال تعال استريح وسولف لي. اقول لك اخوي، انا شفت الوحدة وحبيتها، اريدك تروح وياي. اخوي صدق كذب، انت تدري بي انا ما اعرف اسولف، هسه بنروح اليوم شقلهم. اخوي شو السالفة؟ لابسك عقال تروح وياي ونخطبها. والله يا اخوي ما ادري انت هيك تقول. يلا قوم لنا خلينا نمشي. اقول لك شنو، انا هسه مبين علي شيخ لو لا؟ مبين عليك شيخ وابن شيخ. جاي الله اذا هيك مشنا. يا الله، السلام عليكم. هلا عم، وعليكم السلام، تفضلوا تفضلوا. يا الله ياك. يا عم تفضلوا، امر خدمة. عم احنا جايين كم اليوم وجايين نخطب من عندكم مرة لبنا دعنون. دعنون خوش ولد وفقير، بس عنده عيب واحد. ولك شنو من عيب عندك انت؟ ما عندي عيب. لا عم هذا ابننا كل شيء ما عنده، ابننا والله فقير. عم هذا ابنكم يمشي ويا حسين طرقعه وهذا شراب عرق. ولك هذا وين يعرفني؟ بس لا انت قايلهم علي. لا عمي والله انا ما قايل لهم. عم انت هذا حسين طرقعه وين تعرفوني؟ وين تدرون بيشرب عرق؟ عم هذا صايع علي صاحب المنطقة. يلا جا عم احنا بعد نترخص. ها عم وين رايحين؟ ما قلتون علي من جايين؟ لا عمي هذا حسين طرقعه عنده شغل، مشينا حسين طرقعه. جايب حسين طرقعه وجاي تخطبون بنتي. لك ايش سويت؟ انا رحت اشتري شهرتنا ويا الزلمة. والله اذا بعد تجون انا اعرف شو اسوي بكم.